يا خويا انت اللي راك تضحك على الموال. هاك تشوف، ها الكبش، ها الكبش، ها وليك الكبش، ها ب8 والله ما تديه، ب9 والله ما تديه، ب10 خويا والله ما تديه. الفحل يبقى فحل حبيبي، والهضره فر. ها وليك الكبش، الهضرة فر، الهضرة فر خويا. يلي راك تضحك على الموال، ما تحلمش ديرو في دارك ان شاء الله، فهمتني؟ هيا خاوتي تهلاو تهلاو، بارطاجيو لنا الفيديو.